الحدود ممكن تفتح يوم من الايام، ولكن اعتذر، الحدود ما تغلقتش على بال الصحراء الغربيه. ما نشوهش الواقع. تجي في نهار واحد وقع عندك اعمال ارهابي في مراكش، اللوبي اللي عندك تما تزعزع، تاخذ قرار انت باش تقول انا ما عنديش ارهابيين، الجزائريين هما الارهابيين. وانا ذاك حدود فرنسا مبلع علينا، حدود اخرى مبلع علينا، الطيارات ما تنزلش، تزيد تضرب لي حصار بامر من كذا. ما تخلينيش نهضر. الجزائريين يطبق عليهم الفيزا، هذه عمرها ما صارت في الاعراف الدبلوماسيه. وزير داخلية نتاع دولة نافذة اوروبية وعندها تواجد تما يقول الجزائر، احنا عندنا كل الادلة باللي الجزائر ما عندها حتى دخل في الشيء اللي صرا في مراكش، هذوك داروها مغاربه. واحد ما يشتمش المستقبل. انا نقول لك يعتذر، يعتذر الشعب الجزائري قبل كل شيء، لان من اهان انذاك هو الشعب الجزائري. قال بغيت دير لي الفيزا، انا كما يقول لك الباب اللي يجي منه الريح سد واستريح. طاحوا مع سي اليمين فحل والجزائري محض طح، قال ما لها الفيزا تاعك، اي انا الحدود نبلعها. هذا ما كان.